انا ما فهمتش علاش الجزائرية تحضر هكا رمضان. تشوفي الدول الاخرين كاع يحضروا رمضان بطريقة normale، الا الجزائرية تغسل الحيطان، تغسل البيبان، تغسل الكوزينه، تغسل الفراش، تغسل الماعن، تجبد كاع الدنيا تحكها. شوفوا صحتها كاع طيحها قبل رمضان، ما تخلي حتى تشخنه ما تنقيهاش. شوفوا ال ménage اللي ما درتوش في عام ديروا في 15 يوم، صحتها هذيك في 15 يوم تهلكها. قولوا لي ما عندكش الحق، عندي الحق. cuisinière نغسلو، على الفريجيدار نغسلو، القجرات نجبدوهم، نحكوا الدنيا، نحكوا الحيوط، نحكوا المرايات، نحكوا ال salle de bain، نحكوا الصالون. نبداو pièce pièce، اليوم الصالون، غدوه الكوزينه، غير غدوه ال couloir، من غير غدوه البيوت، وهي رايحة حتى نقولوا fixe. ومن بعد كي نكملوا ال ménage واش نديروا؟ نديروا تحضيرات رمضان، هذا مقيرط، هذا قلب اللوز، هذه زلابيه، هذا لقمة القاضي. المهم الدنيا كاع نديروها حنا الجزائريات. ومن بعد في التالي غير يلحق رمضان نزيدوا هذيك السمانه الاولى نعطوها غير في الكوزينة كوزينه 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 حتى نطيبوا. ما يجي يخرج شهر رمضان ويجي العيد يخلينا pièce montée، قسما بالله démontée ماشي غير montée. قولوا لي ما كاش منها. علاش ما نديروش نهار، يعني مرة هكا في العام، يعني هذا العام مثلا، علاش سيداتي ما تحكميش الارض؟ مثلا هذا العام ما ديريش ménage، جيبي عامله نظافة هي دير لك ال ménage وكلش، وانت ربحي صحتك وديري رجل على رجل، وزيدي هذاك ال gâteau commandez وخلي الناس تخدم. الله الله.